السلام عليكم ورحمة الله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم هاد ال hachoir هادي، خديتها وعجباتني وقلت نشاركها معكم. بقاو معايا راها زوينة بزاف. هذه هي ال hachoir ديالنا، انا باقا ما جربتهاش غنجربها معكم. هي هذه الطاسه ديالها، انا عندي 2 يطرو. هانتوما عندها هاد الجليده هادي، باش ما ملي تكوني طحني ما تخرجش لك شي حاجة على برا. عندها هاد المواس هادو ما فيهم لا فيسات لا والو، ما كيصديوش هما هادو. عندها 4 المواس، 5، عندها 5 المواس، وعندها هذا هو الخامس. وعندها هاد اللعيبة اللي بغيت تضربي البيض ولا تضربي بها شي حاجة. وعندها هاد الموس هذا ديال البلاستيك. ملي كتطلع لنا هكا الخضرة كنكونوا نطحنوها، كتطلع الفوق هكا كتخوي بها هكا الخضرة من هاد ال moule هذا. هذا الكتيب ديالها كيجي معاها، هو هذا تيجي معاها هاد الكتيب هذا. صافي، وغادي ندوز نغسلها وغادي نجربها معاكم. دايرين هاد الجليده هادي باش الا حطيتيها ما تبقاش تحرك، كتبقى ثابتة ملي كتكوني طحني. دابا غادي ندوزو نطحنو فيها البصله، هي هادي غنطحن فيها الخضرة وغتشوفوا. هاهي البصله ديالنا تبارك الله كيفاش جات، طحنات تبارك الله، الصراحة زوينة بزاف، غزاله كطحن. دابا هنايا غنطحن خيزو، غنشوفو تا هو كيفاش كيجي. شوفوا تبارك الله خيزو كيفاش جا تبارك الله، ما كاين لا حكيه ولا حتى شي حاجة، تبارك الله ما شاء الله، صراحة عجباتني. دابا غندير هاد القريعه هادي غنطحنها، واخا حتى عندي هاد طحانه كبيرة غندير وحده. دابا غادي نجربوا الفلفله حتى هي، تشوفوا كيفاش حتى هي تجي. وان شاء الله هاد الخضيره هذه اللي طحنا غادي ندير بها شي ملويات ان شاء الله. الملويات غادي نديرهم مسمن ملوي، غادي نديرو بالخضره، ولكن غنلوحو نديرو فيديو بوحدو باش ما يجيكمش الفيديو طويل. اللي بغاة اللي مهتم يتفرج فيه، اللي ما مهتمش ماشي مشكل. تبارك الله 2 يطرو راه كبيره، وكنت مشيت على اساس باش ناخذ 3 يطرو، والسيد اللي كيبيعهم اللي في المكازا قال لي خدي 2 يطرو راها مزيانه، وفعلا مزيانه. كون جبت 3 يطرو شحال خصني ليها باش نطحن فيها؟ خصني نطحن فيها الكثره. وهنا كيسالي الفيديو ديالنا، وشكرا للناس اللي كيديروا تعاليق زوينه، ومرحبا بكم كاملين.